معكم ام بتو. جيتكم اليوم بسر اللفت. نحكموا اللفت، نغسلوها مليح ونفرغوها من الداخل، ونديروا لها ونعمروها بكميه من السكر، سكر حبيبات، ونديروا لها ورق، ونديروا لها بابي فيلم. ومن بعد نغلفوها بالومنيوم. ومن الاحسن لو كانت متوفر عندكم اللفت اللي جايه من الفوق بالموف، شغل بنفسجيه، هذيك احسن وافضل. ما كانش متوفر عندي انايا. نغلقها مليح بالبابي فيلم، ومن بعد نغلفها بالالومنيوم ونديروها في كاس ولا علبه، وخلوها تبات ليله كامله. وفضلا وليس امرا ديروا جيم، بارطاجيو الوصفه مع الاحباب والاصدقاء. وفي الصباح نلقاو السيرو كامل هبط في الكاس، ونفرغو كما بقى في الحبه تاع اللفت، ونستهلكوه. هذاك السيرو اللي تحصلنا عليه. وسمحوا لي على صوت تاعي، اشتركوا